ايوه مين؟ نسيتي صوتي ولا ايه؟ لا بس كل ما افكر ان اليوم ده يعدي علينا واحنا مش مع بعض بموت. وحشتيني اوي. احنا يمكن نكون سيبنا بعض، بس انا حاسس ان احنا هنرجع. صح؟ طب انت فاضية؟ ينفع اكلمك بعدين؟ اكلمك كده؟ صوتك متغير كده ليه؟ في حد جنبك ولا ايه؟ خلاص فهمت وهقفل، بس قبل ما اقفل سلميلي عليه وقوليله ياخد باله منك زي ما كنت انا بخاف عليكي، ويحاول على قد ما يقدر يحميكي ويحافظ عليكي. وقوليله ياخد باله منك زي ما كنت انا بخاف عليكي، ويحاول على قد ما يقدر يحميكي ويحافظ عليكي. ما تجيبوا سوا. انت انسان ما بتفكرش غير في نفسك وخلاص. ما تحكيش على نفسك، انت اللي عايزه تكسبي كل حاجه وما تخسريش ولا حاجه. ليه عملتي كده مع واحد حب كده؟ كان كل ذنبه انه اداكي كل ما عنده خلاكي اغلى ما عنده، في الاخر تبقى نهايته كده. فرحانة باللي جنبك طبعا، ما ابو زيك وشبهك فعلا، بكرة هيعمل فيكي زي ما عملتي كده. وقوليله ياخد باله منك زي ما كنت انا بخاف عليكي، ويحاول على قد ما يقدر يحميكي ويحافظ عليكي. يا سلام، انا قلت لك مش هتنزلي، والله ما انت نازله. وبعدين ايه اللي انت كنت لابساه امبارح ده؟ يا بنتي انت غاويه نكد، ما قلت لك ما اعرفهاش، والله العظيم ما اعرفها. مش هقفل، اقفل انت الاول. يا حبيبي عشان خاطري اقفل انت الاول بقى. مش قادر اقفل وانت على الخط. وانا كمان. طب طب نقفل مع بعض. بقول لك ايه، بحبك. وقوليله ياخد باله منك زي ما كنت انا بخاف عليكي، ويحاول على قد ما يقدر يحميكي ويحافظ عليكي.